دابا انا بغيت نفهم واحد الحاجه، انا دابا حسيت بواحد الحقره ما كايناش. دابا بغيت نسول دوك الكروش ديال الحرام، فين غتمشيو؟ اش من قبر غيهزكم؟ دابا بنادم تيشوفك جاي بثلاثة طوموبيلات، بربعه تاع الطوموبيلات مشارجين، تيصحاب لي انت ما عرفت منين جاي. حطاتك الطياره، ضربات بك 10 دقائق وحطات. حنا راه والله ما واكلين، شحفنا، متنا بالصهد، طرقان ما خلينا ما ضربنا، باش في الاخر كتمشي للدوار شاد مستوكي المساعدات وكيعاود فيهم البيع. قلنا ماشي مشكل، ضربنا demi-tour، رجعنا مشينا لواحد الدوار اخر، تلقاو لنا عند الدوار. لا، الله يرحم لكم الوالدين، غادي تحطوا المساعدات وغتمشيو، راه هذا الدوار كامل مردوم، كامل طايح، راه خاصكم تحطوا المساعدات وتمشيو، ما تفرقوهمش. وانا عندي الودنين، قلت لهم لا، الله يرحم لكم الوالدين، واخا ما نفرقش ولكن نشوف الدوار ونهضر مع الناس. فاش كنمشي للدوار الناس تيقولنا لا، حنا الناس العيالات مسرتلين بالذهوبات، وتيقول لك لا بنتي سمحي لينا، ما خاصنا حتى شي حاجه. واش ما كتخافوش من الله؟ واش ملي كنفيقوا حنا سايقين في الفيراجات، في الحفاري، في الدروبه، في ما نعرف شنو، باش نوصلوا للناس اللي محتاجين المساعدات، وانتم كتقلبوا على فاش تعاودوا البيع؟ واش ما كترحموش؟ ما كتخليوش رحمه الله تهبط؟ اما قولوا لي، والناس عباد الله كاينين في ورزازات، راه دواو، راه والله ما وصلتهم الماكله، وقبل مساكن ما كيوصلوا المساعدات تيتلقاو لك انت ويحيدوا لك داكشي ويقول لك صافي سيري حنا غنفرقوه. وداك الدوار مسكين والله ما وصلاتو شي حاجه. اليوم اللي ما كانوش معايا القوات المساعده، حيت كانوا كيفرقوا في جوايه وحدين اخرين، والله حتى دازت علينا، وحق لا اله الا الله الا دازت علينا. ودابا 9 الليل هادي وانا غادا عاوتاني لواحد الدوار، تيقولوا لي الطريق ديالو خايبة ولكن pratiquement كامل مردوم. انا تنقول لهم راه والله المجهود ديال هذا النهار ما غاديش نخليه يمشي هكاك. هذا النهار اللي تقاتلت فيه انا، واللي من الصباح وانا سايقه، من الصباح وانا كنتجارى، فيا شيفور، فيا حمال، فيا فراق، فيا كلشي، ما غاديش نخليه يضيع. وان شاء الله نفرق لهم المساعدات ديالهم باش غدا نمشيو لواحد الدوار بعيد في ورزازات، ما سمعتش ديك السمية سميتو، الطريق ديالو صعيبه، ولا ما كانش معكم شي واحد اللي حافظ الطريق، GPS ما كايناش فيه، Waze ما كايناش فيه، قالك ما تقدروش توصلوا. لا حول ولا قوة الا بالله. شفتوا زعما اللي كيحيد شي حاجة من داكشي اللي كنعطيو للناس اللي فيهم الجوع واللي ما لاقينش ما ياكلوا، راه والله ما عرفتش كيفاش غادي تلاقاو مع الله سبحانه وتعالى. راه حسبي الله ونعم الوكيل فيكم على التماره اللي كنضربوا، رجلينا كاع محرودين. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. هادشي اللي غادي نقول يا كروش الحرام.